اوكي السلام عليكم يا شباب، حياكم الله. اليوم عندنا موضوع auscultation of the respiratory system. طبعا انا قبل لا ابلش شباب، يعني auscultation this is يعني daily routine. يعني انا ما اكفد يوم صراحه بالمستشفى سواء الجراحي زين مستشفى الاطفال او النسائي انا ما سويت auscultation. اما وين ما تروح نسائيه اطفال جراحه باطنيه خبر باطني يعني انا امانه تعلمت الاسكولتيشن من شفت الاطفال، لان الاطفال اغلبهم ريسبيراتوري بروبلم. يعني الاسكولتيشن انا كنت اتعرف الاصوات وهاي تعلمت اذان عليهم من دوامه رعايه الاطفال بالسادسه. يعني تشوفوا لي daily routine, it's nothing difficult يعني بالريسبيراتوري زين. اوكي راح اعقبها. Auscultation is a fundamental component of the physical examination. شو تفحص الطفل يعني anterior chest، ممكن تسمع من posterior زين. is a fundamental component، فشيء أساسي من physical examination allowing a clinician to listen to internal sound produced by the body. وكان قبل أيام زمان يجي الطبيب يخلي إذانه على الصدر ويسمع، بس يعني بما أنه سامعين القصة انه هذا كان يخجل يخلي زي يعني اذانه على صدر امرأة وهيك يعني اخترعت ستيثوسكوب حتى تسمع الاصوات، يعني تعطيك كلش انفورماتيف. يعني اكو كربيتيشنز يعني هاي كربيتيشن او اللي هو هذا اللي هو الويز زين. يعني يفرق اكيد يفرق. يعني الويز معناها عندك اوبستراكشن، الكربيتيشن معناها اكو فلويد، اكو السوائل، اكو اديمه باللنج زين. It is the one of the oldest diagnostic techniques used by physicians. كلش قديمة، قلنا حتى عشان قبل يستخدمون إذاناتهم. It is one of the oldest diagnostic techniques crucial for diagnosing various pulmonary disorders. أكيد يعني أنت تشخص بهواي pulmonary disorders، يعني أكيد تخلي السماعة تقدر تقول أزمة، تخليهم تسمع صوت تقول هاي pneumothorax استرواح صدري. يعني very informative. distinguishing normal from abnormal اللي هو adventitious sound. يعني شنو normal؟ يعني تسمع صوت طبيعي هذا حلو، أو abnormal شنو يعني أصوات إضافية مثلا هذا الويز زين. هذا مالت يصيحوا له مالت الكربت زين، خرخشة هذا الكربت ماكو كربت بدرجاته زين. فيصيحوا له adventitious انها أصوات أضافت للطبيعي، مو أصوات طبيعية، أصوات مضافة زين. stethoscope this is a stethoscope طبعا يا شباب، high quality stethoscope. يعني اكو يعني مالتي اللي بيها امبليفاير شريتكم اياها زين، بس هاي الكاميرا الحاسمه شلونها بيها امبليفاير. عندي النسخه الحديثه مال ليتمان اللي هي طبعا يعني اللي يجيبها والله محترمه زين. هي ليتمان اشوف احسن شيء يعني زين. high quality stethoscope with both diaphragm and bell زين. diaphragm هي يعني تقليديا يعني هذا الشكل التقليدي القديم من الستيثوسكوب. حاليا احنا الجهتين يشتغلون diaphragm وبell. يعني اذا صار فرصه بالاكزامينيشن اشرح لكم الموضوع. فالجهة الكبيرة صار دايفرام لأنه بيها حاجز، يعني بيها قطعة بلاستيك فوقها تصير قديما، والجهة البيض لا ما بيها قطعة بلاستيك مغطى بيها. يعني هاي بالاستيثوسكوب التقليدي. هاي أول شيء تحتاج ستيثوسكوب. ثاني شغلة كوايت انفايرمنت زين. يعني أنا سماعتي اللي بيها امبليفاير مكبرة بيها عازل صوت، يعني من ألبسها تعزلني على الصوت اللي يعني بيها تعزل، تكبر الصوت مالت اسمعه وتعزل زين. انت بدون كوايت انفايرمنت تسمع يعني صوت يمك وهاي ما تقدر تركز زين. طبعا بالخصوص يفرق لك بالكاردياك اسكولتيشن. يعني بريسبيراتوري اوكي، بس بالكاردياك يفرق هوالي كوايت انفايرمنت. كوايت روم مينيمايزنج باك جراوند نويز زين، انهانسينج ساوند كلاريتي. بالنهايه نتحصل على صوت. فهذه ستيثوسكوب تكون من اير تيبس اذا يدخلهم بالاذن. لازم تعرفون الاتجاه الصحيح تخلوا بين، خاف تمتحنون انتم عمليه اوسكي او في شيء بالفلسجه. نباب اللي يمتحنون عملي اوسكي يعني يجون طلاب الفلسجه يمتحنون اوسكي، حالهم حال الثالث والرابع ولا عندك الاير تيوبز ينقلون الصوت زين. هذا التوبينج كله يصير له توبينج، يعني هذا التنبيب والبيل والدافرام الجزء العريض والجزء الضيق مالتها زين. المريض شلون يقعد؟ يفضل سيتنج بالريسبيراتوري. احنا غالبا اما سيتنج او 45 زين. يعني هذا احنا بالاكزامينيشن ان شاء الله تعلموه بالرابع سيتنج. حتى التشيست وول ميكانكس تاخذ وضعها الصحيح حتى يتنفس طبيعي. يعني بعد ما يضطر ينام على جهته وتخلي السماعه راح تحس ان الصوت يقل بالجهه النايم عليها، لان يكون مشكله بالتشيست اكسبانشن زين. ان شاء الله دا شرحنا الفلسجه راويكم شلون التشيست يكبر وشلون يدخل هواء. فالسيتنج بوزيشن هو ستاندرد بوزيشن فور اسكولتيشن which allow for optimal lung expansion. هو يحسن لك التشيست وول ميكانكس زين. اللينينج هاي طريقه ما صراحه ما لينينج فورورد يعني، بس هي يعني منطقيا انا افكر بها ممكن انه يفتح يخلي مجال يفتح اكثر. يعني غالبا يقعد يحضر روحه حتى يباعد الاسكابيلي، يصير بروتراكشن بالاسكابيلي زين حتى يفتح. سكابيلا منها تروح سكابيلا منها تروح. so the scapulae are out of the field. والسكابيلي يدرون مغطاية muscle سوبرا انفراس بلا
اوكي البقيه الكلاود هاي. فيعني فمن يسوي زين هاي مال leaning forward is really not used here. يعني مثلا يشوفون ما كلاود بس هو اشوف هذا leaned forward used for better auscultation of long bases. يعني long bases هنا احنا نسمع البيس من ورا. البيس من تسمعها من ورا او من الاكزيلا. البيس تحصلها من قدام لين قدام الانتير لوب والميدل لوب مغطي. البوسيا الانفير لوب صار لورا. بالتشريح هذا تذكروها اراويكم اياها هسه مطلوب عندكم. use for better auscultation for long bases لانه من يدنك هيك شيء كانه ما يفتح هيك يعني او يعرف يتحصل بيس especially in patient with respiratory compromise. يعني البيشنت اللي عندهم جماعه respiratory compromise يستخدمون الاكسسوري muscle of auscultation وهاي امور فممكن يعيقان. فيقول لك هاي الوضعيه مال neck affliction or leaning forward ساعدك تسمع اللانج بيسز. بري اسكولتيشن احنا بالخطوه الاكزام احنا بالطب شلون نمشي؟ اول شيء هيستوري بتفاصيله زين هيستوري ثم اكزامينيشن افحصه ثم اسكولتيشن لاخره زين واخيرا واخرا اللي هو الانفستيجيشن. يعني سواء ايميجينج يعني مثلا صوره ادز اكس راي ادز تحاليل دم. فاخر شيء الانفستيجيشن. فالهيستوري جدا مهم قبل كل شيء. كذلك الكونسنت يعني مستحيل انا امد ايدي على جسم شخص بدون ما اخذ اذنه. انت على اساس تلمس جسده اصلا. فالاذن وشرح التفاصيل الاكزامينيشن جدا مهمه. فكومبليت ثورو هيستوري بتفاصيله ثورو هيستوري. بعدين taking into physical examination يمر بالخطوات التقليديه. inspection انه انت just يعني uncover the patient تكشفه وتطلع صدره شلون يتنفس لاخره نغطي تفاصيلها بالاكزامينيشن. ثم تخلي ايدك تتلمسه واكو بعض التكنيك ان شاء الله تعلمها اللي هي البعض بيشن. ثم البركشن اللي هو يسوي الطبل هيجي دا سامعينه. ثم الاسكولتيشن. زين في الاسكولتيشن شايفين البركشن percussion of examining chest. قلت chest percussion. زين chest percussion هاي this is percussion يعني اكيد شايفين ان شاء الله نعلمكم عليها بعدين ان شاء الله بالاكزامينيشن. it's very easy. فان الاكزامينيشن سيكونس ايضا يمر بهذه الخطوات. inspection تبع بعيونك ثم بالبيشن تستخدم ايديك وبركشن وباسكولتيشن. بلغوني اذا عندكم اوسكي بلغوني حتى اعطيكم تفاصيل الاوسكي وشلون تمتحنون الاوسكي بالضبط. زين ask the patient to disrobe زين to place the stethoscope directly on the chest. زين اوكي شباب. ask the patient to disrobe يعني اكيد انت يعني احنا الفحص فوق الملابس يعني ما نحبه. فحص فوق الملابس ما نحبه. disrobe معناها take off his clothes. زين فديسروب ما نحبها. احنا الفحص لازم تفحص يعني skin to stethoscope يس. فلازم تقول disrobe يعني وذا الفيميل احنا ما بالعاده فيميل نفحص من ظهرها حتى نتجنب البريس من قدام. زين يعني ما نكشف. حتى البيشنت مرات يعني الرجال ما يكشف بس هو خطأ. زين خطأ المفروض تكشف. الشغله الثانيه تدفي الستيثوسكوب مالتك تخليها بايدك مثلا هيك شيء يعني حتى يعني تقلل الديسكمفورت انه هي تكون بارده before placement. هذا patient to take a breath ياخذ من حلقه يتنفس هيك لا هو سريع لا هو بطيء ومن حلقه ياخذ من حلقه ويطلع من حلقه. هيك زين ليش من خشمه بمرات يكون مسدود مدري شنو فيطلع اصوات ينقلها للستيثوسكوب يوهمك. اثبت to take a breath deeper than normal. deeper breath not fast not slow. زين through the mouth up to other patient to cough to clear secretion. يعني هاي كلاوات الفسلجه يقول لك انه هذا انه انت تقول له يقح قبل لا. احنا لا بالعاده نقول له يقح يعني من اثناء الفحص ونسمع فد خرخشه شيء فنقول له قح خافك فشي هاي فنشوف راحت جوز مجرد اتلكتسس بسيط يعني صار كولاس باللانجا او فشي. فاحنا ما نقول له يقح قبلها يعني القح هو الظاهر انه يقول لكم بالفسلجه قحوا قبلها يعني اوكي. في هاي لينينج فورورد فهو يكون ماني تكنيكس يعني امانه بس اكو ستاندرد تكنيك ان شاء الله تعلموها بالباطنيه. زين the systemic approach follow systemic طبعا حتى تتجنب اي زون تبدا انت من الابكس من هنا يعني right left down هيك تمشي مثل ما دا امشي بالماوس اني يعني تقارن وحده بوحده وجوه يعني الفوق بجوه بعدين هاي بهاي ويا الجوه بعدين هيك بعدين تحرك بهالطريقه اللي دا امشي بيها حتى ما تفقد اي منطقه. زين follow a systemic approach to ensure no area missed ما تفقد اي منطقه. start from the apex I move toward the base of the lung comparing side to side and up and down. side to side تقارن and up and down
listen to at least one ventilatory cycle. احنا نقول cycle، احنا البريث هو cycle، يعني inspiration expiration هيك حركة الستيثوسكوب. طبعا تكررت عن المريض يعني تعلمه شلون هاي اسمها ventilatory cycle. هاي مثلا بالباك ما نفحص فوق الاسكابيولي لانه هنا ما صوت كل شيء تسمع بالجوانب الاسكابيولا هيك من هنا وتمشي. زين هم نشوف من هنا لهنا، بعدين هاي تقارن جهة بجهة. هاي من قدام طبعا نبدي من فوق من الابيسيز ونفحص. اسكلتيشن ذا لانج اول شيء الاير انتري، يعني تسمعها ولا ما تسمع. اذا ثم جاك واحد مضروب حادث بالسياره بالطوارئ خليت السماعه ما سمعتها، هذا از نوموثوركس. زين واذا هاي يعني تخلي النيدل مالتك راسا تفتح. صار استرواح الصدري اذا شايفين صار هذا شو اسمه مورفي، هذا مال جود دكتور من سواها جاب بطل وقتها مدري شنو مال عصير مدري شنو خلاه حوله الى تشيست تيوب. يس فالاير انتري مهم، هاي اول شيء تعلق عليه present or not، موجود ولا موجود. breath sound زين لازم تعرف انه تسمع في شيء نورمال وفي شيء ابنورمال، هاي شوي شوي تعلمه. زين ساوند اندنسيتي طبعا ما لها علاقه بالفوكال ريزونانس امانه. الفوكال ريزونانس شو تقول له؟ احنا نقول له قول 44 يعني الساوند انتنسيتي لها علاقه بالاير انتري، يعني كل ما تسمع صوت واضح معناه دا يطب هواء هواي، كل ما تسمع صوت قليل معناها الهواء ما دا يطب. زين خصوصا تبين من تقارن جهه بجهه، يعني جهه يفوت بها هواء جهه ما يفوت بها هواء. فهاي اما الفوكال ريزونانس احنا بالاكزامينشن نقول 44 قول 44 ونقارن جهه بجهه. اذا صار زياده بالصوت معناه اكو سوائل متجمعه، لان الهواء داخل الرئه يلغي الصوت يخففه، بس اذا عندك سوائل متجمعه بالرئه توصل الصوت احسن. زين وابنورمال بريث ساوند مثل ما قلنا مثل الكريبت هي ادفنتيشس ساوند، الاصوات الادد لانج ساوند يصيحون ادفنتيشس المضافه. زين اللي هي مثلا لويس بالاكسبيريشن هذا ويز، والكريبت هذا الكريبيتيشن يصير صوتها. زين breath sound ايش تصير بسبب التربلنسي. The breath sound are generated by the movement of air through respiratory tract. بالتراكية تسمع الصوت، بالبرونكاي بالبرونكيولز يعني هي تسمعه يعني the movement of air. زين flow columnar flow occurs in low flow situation and small airway اللي أقل من 2 ملم in diameter. زين يعني 0.2 سنتيمتر. relatively silent، من يسمع صوت؟ من تسمع صوت هذا turbulent flow. زين responsible for breath sound production هو turbulence تعطيك sound. occur when high velocity flow passes through large airways مثلا trachea bronchi especially if irregular or at breathing or at branching point بنقاط التفرع. زين بنقاط التفرع يعني الهواء ينكسر فيصير بيه turbulence. زين يصير بيه turbulence trachea bronchi irregular or at branching point. زين فيصير عندك صوت. فإذا اللامينر فلو ما يطلع لك صوت، ما يطلع صوت اللامينر اللي هو هذا الشيء اللام اللي يمشي عدل، والتربلنس يطلع صوت. mechanism of breath sound production. The mechanism of breath sound production involve the following. زين أول شيء air flow create tissue vibration. زين يعني تميم فيسوي يهزز الأنسجة. التربلنسي يعني هذا المرور الهواء يسوي لك يعني هو مروره يسوي هزة بالأنسجة فيطلع لك صوت. التربلنسي أكيد يكبر لك الصوت بعد أكثر. زين يعني increase هذا. tissue vibration contribute to the sound generation يعني هذه الخطوة الفوق tissue vibration. فالtissue vibration هو هذا sound transmission waves travel through the lung tissue to the chest wall. زين فينتقل الصوت اللي يتولد الاهتزازات تولدت داخل البرونكاي. زين اللي لازم تكون أكبر من 2 ملم حتى تكون بها تربلنسي وهاي. فهو الهواء يفوت أول شيء يهزك النسيج بعدين تربلنسي تهزه بالزايد. زين امبليفيكيشن يصير بيها هزه بالزايد. فهذا التشو فايبريشن اللي صار هذا وهذا بعدين ينتقل لبرا الشيست. The lung parenchyma and chest will act as a low pass filter meaning the sound heard over the chest wall consists mainly of low frequency. زين شنو low pass filter؟ يعني ما يعبر لك بس low frequency sound. يعني هي اللنج تشتغل مثل يعني الفلتر يعني ما يعبر كل الأصوات. يعني شلون اكو فلتر ما تعبر لك بس نوع معين من الضوء اكو فلاتر تعبر لك بس نوع معين من الفريكونسيز. فيقول لك اللين بارنكيما والتشيست وول acts a low pass filter. بماذا يوصل باللو باس فلتر meaning the sound heard over the chest wall consists mainly of low frequencies. The low pass filter only allows the low frequencies to pass. What are the components of this low pass filter? It's composed of the lung parenchyma and the chest wall.
نيجي نحكي على البريس ساوند. البريس ساوند اكو فيزيكولار هذا تسمعه بكل انحاء اللنج، يعني مو هذا. البرونكيال تسمعه بالتراكيا فوق اذا تجيب الستيثوسكوب تخليه فوق التراكيا مالتك بالرقبه راح تسمعها. واكو برونكو فيزيكولار مزج بيناتهم. شنو الفرق؟ فيزيكولار هيك يعني انسبيراتوري تو اكسبيراتوري ريشيو هاي، يعني انسبيريشن اطول من اكسبيريشن وماكو فاصل بيناتهم، يعني هيك يجي اكو مستمر. انا دا قطع سوري، بس هو مستمر هيك شيء. هيك شيء زين. الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن زين. يكون لو بيتش ساوند سوفت ان انتنسيتي زين، واغلب المكانات تسمعها باللنج هو هذا. البرونكيال لا، هذا يكون هارش خشن، بيخشونه خليها فوق التراكيا وخليها فوق صدرك واسمع. يكون هارش وبيفاصل هيك شيء ومتعادلات، التو فيزز متعادلات، الانسبيراتوري يساوي اكسبيراتوري فيز، وهذا تسمعه اوفر ذا تراكيا يعني هيك شيء هيك يصير مفصول ماكو. برونكو هذا اكيد مزج، فيكون لا لو ولا هاي، فمودريت بيتش ساوند، مودريت انتنسيتي، ونكون متصل نفس البرونكيال بس متصل. ميجر برونكاي مثل الابر ستيرنم، اذا تخليه فوق الابر ستيرنم انتيريور and between the scapulae posterior كلش سهل. هذا مو مهم، من فوق مهمات، بس هو كل يجوز ممكن تعداد امانه، هذا يرشحك كتعداد اذا اريد يجيب لكم اسي. ففيزيكال بريثنج ساوند موست كومن، يعني اكثر شيء نسمع كل اللنج، واحنا اكثر شيء نسمع فيزيكال. طبعا احنا نعلمهم، احنا نطلع قلت منها لحد ما تسمع غير الفيزيكال. البرونكيال بس فوق التراكيا ومو كلش ذاك الفائده، فانت دائما تسمع فيزيكال. يعني البرونكيال نسمعها بشيء حالات كلش انقرضت يعني حاليا زين. يس يعني بس بالتعدادات يجي هو الموست كومن اللي يكون عباره عن low soft low intensity mostly inspiratory heard over most of the lung زين. البرونكيال هذا مهم اكثر، high pitch harsh loud expiratory phase greater than the inspiratory phase. لا مفروض متعادلات زين. بس هو هذا mostly inspiratory يعني اغلب شيء inspiratory، بس هنا يقول expiratory phase الاطول، يعني هو صح هو بالرسم مطولها، بس احنا بالباطنيه حنشوفون نقول متعادلات، بس خلينا نمشي الملزمه. expiratory phase is greater than inspiratory، يعني كانما النقيض على الفيزيكولار. فيزيكولار inspiratory اطول، هذا expiratory اطول. اوكي نقبلها، اوكي نقبلها، اوكي يعني عادي الكتب تختلف يعني مو مشكله. heard over the trachea زين and manubrium زين. بينما الابر sternum زين يعني ما محدد يقول لك الابر sternum اللي هو البرونكو فيزيكولار يكون moderate in intensity equal inspiratory متعادلات، فهذا هنا equal لانه هو بالنص فصار equal، وهو يعني moderate ومتساويات، وميجر برونكاي عن upper sternum وانترسكابيولار ريجن زين. هاي الانترسكابيولار اريا، هذا سوبراسكابيولار، هاي انفراسكابيولار. this is the inter ما بين السكابيولي interscapular area. here you will hear what bronchoscapular زين. نرسمها، يلا نرسم. الالفيولار اللي هو هذا اكثر شيء يستمعوا، يكون لو بيتش سوفت انسبيراتوري ثم اكسبيراتوري، يعني هذا الالفيولار ما يسمع بكل اللنج زين. برونكيال اكو فراغ اكو جاب، وهذا يكون اطول اكسبيراتوري اطول. والبرونكو هذا كتبت الفيولار اللي هو الفيزيكولار اقصد بيه، يعني هو عادي يسموه الفيولار فيزيكولار بريثنج ساوند. وبرونكو فيزيكولار هذا اني متعادلات، يمكن ايضا ماكو جاب، اعتقد كان ماكو جاب اوكي. انترسكالر ريجن سكابيولار. abnormal crackles اللي هي صار لهم الثاني ريل او ريلز جمعها، هي discontinuous popping sound، يعني شلون صوتكم انا ايش ماكو هي يسمعوها هيك شيء، هي هاي popping sound اوكي. الويز is a continuous هذا continuous musical sound زين. هذا discontinuous هاي continuous، هاي تعريف مهمة. الرونكا هي نفسها الويز امانة زين. والله شو معرف لكم اياها انا is low pitched continuous snoring or gargling. يلا يعني صارت تشبه الكراكلز بس اوكي زين. فيقول لك هاي snoring or gargling sound الرونكاي. شنو الرونكاي؟ مثل الشخير او الجارجلينج يعني مال النرجيلة
زين. سترايدر هذا لا، هذا يصير بالابر ايروي، يعني تنسد اللارنكس مثلا تسمع. هاي بيست يعرفونه. انسبيريشن بانسبيراتوري ساوند. الويز اكسبيراتوري، هذا انسبيريشن هيك زين. هيرد ان تشيلدرن. بلورال فريكشن رب من البلورا تلتهب يصير بها بلورسي او بلورايتس، تكون تحتك وحده بالثانيه، فمثل الجريتنج زين. كريكي ساوند. كريكي ساوند جريتنج يعني مثل فشي يحك بشي دراي، يعرف انه هو يحك بشي زي يحك بشي زين. فالكراكلز والريلز هي discontinuous bobbing sound. الويز هو هذا الميوزيكال بعده هواي. الرونكا احنا بالاكزامينشن يصير مثل الويز، بس هنا هذا يعطي تعريف اخر يقول لك هاي لو بيست زين. تقدر تقارنها ويا السترايدر اللي هو هذا يكون هاي بيست زين. وهذا الدراي جريتنج كريكي ساوند. طيب الويز caused by narrowing، يعني انت من عندك narrow بالايرواي وخصوصا بالاكسبيريشن، يعني في جوات الازمه caused by narrowing of the airways زين. bronchial obstruction مثلا bronchial spasm المتقلصات البرونكاي، تومر ساد المجار فما يطلع، مجمع ميوكس وساتها فورم اي شيء يسوي تضيق بالهذا ماكو. يعني انت عندك برونكال سبازم تكون بها سموث مصل البرونكاي، فممكن يصير بها يعني برونكو كونستريكشن. تومر ايضا يسوي تضيق. ميوكس اكيميوليشن ايضا هذا ممكن ينجح ممكن يخف. والفورم بودي فد واحد بالع فورين بودي. الرونكاي هم نارود ونفس الشيء سكريشن عن ميوكس. شنو الفرق؟ ما ادري. هي نفس الشيء اصلا. احنا امانه احنا نقول ويز بنسمعها باذاننا، ونقول رونكاي بنسمعها باستيثوسكوب. هذا احكيكم على الباطنيه. نقول ويز بنسمعها باذاننا اذان العاديه، ونقول رونكاي بنسمعها باستيثوسكوب زين. نقول كريبت زين او كراكلز بنسمعها باذاننا، ريلز بنسمعها بالاستيثوسكوب. يعني هي الفرق. المهم هذا يقول لك الويز اكيد هو هاي بيست زين. musical quality continuous musical often caused by bronchospasm يعني bronchial narrowing. لكن الرونكاي شي يعرفها لو بيست زين. لو بيست ايضا ويزنج ساوند. شوف اثنين ويز زين. يقول لك الاسكولتيشن فيس هذا اكسبيراتوري، يعني هو غالبا الويز اكسبيراتوري. اذا صار سيفير اكثر وساعات الحاله يقوم يطلع من انسبيريشن، بس هو ما يلي اكسبيراتوري. هذا يقول لك لا هذا هو اكسبيراتوري. ازمه هارت فيلير صح ولا كارديك ازمه ان شاء الله تاخذوا الباطنيه. والسي او بي. سي او بي دي هو كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، وايضا اوبستراكشن حال الازمه، بس هنا الاوبستراكشن اختلف. كرونيك برونكايتس هو ايضا يعني هذا يعتبر من سي او بي دي طبعا. النمونيا يعني انفكشن باللنج. والسي اف سيستيك فايبروسيس هم تجمع ميوكس ساد الايرواي سكريشنز، يعني سيستيك فايبروسيس معناها سكريشن. هاي ساوند ذا استمرار امانه يعني هذا يعني التفريقه خاصه بالملزمه، بعدها كل واحد وفي تفاصيله. ان شاء الله بالباطنيه تعلمون الشيء اللي يمشي بالستاندرد. فالويز caused by narrowing of the airway، bronchial spasm, tumor, mucus accumulation, foreign body. هنا عندك narrowed وسكريشن. high pitch هذا يقول لك lower pitch أخف من عنده. واثنين ويز هذا expiratory مرة ميسر severe so expiratory اثنيناتهم أزمة heart failure COPD chronic bronchitis pneumonia and cystic fibrosis. crackles is discontinuous فرقنا عن هذاك continuous الويز. explosive non-musical هاي يعني عكس الويز. continuous musical sound this is non-musical discontinuous. explosive يعني زين. occur on inspiration or expiration عادي. and each type هو يعني خصوصا بالinspiration each type indicate different. مثلا fine crackles اللي هي ما يصير بها clearing discontinuous high pitch popping sound دائما يشبهوها مثل ما تفتح جهاز الضغط. جهاز الضغط بهذا اللزقة هيك تفتح هيك تلزقه من تشده اي. wood burning مثل حرق الخشب. want to clear when patient cough هاي اهم نقطة. من تقول لقح بعد تروح، لان هاي مو سببها secretion وتروح، هاي سببها ان هي الايرواي متليفة، تليف صار بها fibrosis. الكورس crackle loud lowish bubbling sound يعني مثل النرجيلة. cracking sound with the breathing. course cleared with cough. هذه not cleared هاي cleared with cough. هذه مقارنات شباب احس مهمات يعني ممكن يجينكم. هذا دراي بلورسي او بلورايتس زين. الميوزيكال grating or rubbing sound creaky sound يعني يحكه فشي يحك بشي يعني برايتل بالفيزر يحكه. heard in both expiration and expiration بالحالتين اللنج تتحرك زين. inspiration and expiration cause inflamed the pleural surfaces rubbing together pleuritis. boots walking on a fresh snow
يعني شلون ما تمشي انت بالحذاء مالتك وانت بروسيا وتمشي على الثلج، leather rubbing together، جلد بجلد يحك، يعني حذاء تحك بحذاء، زين. leather rubbing together، شلون ما حد يشتري حذاء جديدة شلون هيها. important to differentiate from crackles and pericardial friction rub، يعني pericardial friction rub ذاك ويا ضربات القلب هيك، يعني ويا ضربات القلب تسمع صوت، هذا ويا التنفس تسمع صوت، يعني هواء تيجي طريقة التفريغ، زين. في البرو friction rub كان sound similar to pericardial، يعني كان sound similar بس اكيد يعني بالبريكارديال friction يلتهب عندك بريكاردايتس ويا دقات القلب، بينما هذا ويا الانسبيريشن اكسبيريشن. سترايدر loud high pitch musical، يعني يعرب بهذه الطريقة، زين اوكي، بس هو يعني بالابر ايرواي خصوصا بالاطفال. hair mainly during inspiration هو هذا، زين، على عكس الويز during expiration. بس الويز اذا صار سيفير ممكن يصير ايضا during inspiration، زين، ممكن اذا صار سيفير اكثر. caused by blocking of the lung، كنا upper airway and frequently heard in children، طلعتهم فشي يصير كروب ان شاء الله. expiratory stridor يس، شو وقت اذا عندك انسداد بالايرواي الكبيره مثلا بالترايكيا، انتراثوراسيك ترايكيا برونكيال ليجن، بالترايكيا بالمين برونكاي انسداد. هذه بعض التعريف يعني اوكي، يعني بوبينج يعني that's enough guys، يعني نفس حفظوني في البدايه تخربطون بذني، زين. diminish sound، ما تسمع مثلا هنا عندك فيوجن متجمع سوائل، مثلا هنا فيوجن، زين، يعني مثلا عندك اللي هو اللي يصحوا له الاير انتري ماكو. reduce air flow or over inflation، زين، يعني اما يعني reduce air flow or over inflation، او اللنج منفوخه بسبب مرض مدمر البرونكاي فمنفوخه كلش. ممكن air or fluid موجود مثل هاي بلورال افيوجن، او عندك النوموثوركس السرواح الصدري، او عندك increased chest wall thickness الاوبيس. يابا الاوبيس انا لو سماعتي ما بيها امبليفاير ما اقدر اسمع اي اوبيس، مستحيل الاوبيس تسمع بيه شيء، ايش الدهون، هاي الدهون مو بس عازل للحراره عازل حتى للصوت. the main limitation of examination is obesity وماسكولار بيشن، دول العضلات الكبار هم صعب، بس انا الاوبيس مشكله امانه، يعني ما عندي دول الضخام كلش العضلات، زين، بس الاوبيس اي. فممكن سوائل متجمعه ما تسمع في شيء فوقها، انا سوائل بالبلورا متجمعه، او اير نوموثوركس او بلورال افيوجن مثلا، او هو اللنج منتفخه كلش، او ريديوس اير ما يقدر يفوت هواء، زين. كان indicate serious condition like مثلا hypoventilation، يعني شخص ما يقدر ياخذ نفس اصلا، hypoventilation معناه ما يقدر يطبب هواء اصلا. obstruction or atelectasis معناه collapse معناها reduce air، يعني اللنج ما تفوت. فالhypoventilation obstruction or atelectasis، يعني الatelectasis يعني اللنج من كمشه او مسدود على روح هذا، زين. advantage inexpensive non-invasive unsafe easy to perfume، كل سهلة، time tested one of the oldest، يعني اثبتها الزمن، يعني time tested يعني بالزمن اثبتت one of the oldest diagnostic technique used by the physician. زين يا شباب، احنا عيدكم على السريع examination stethoscope بها bell diaphragm واير تيبس، زين، وتوبينج، زين. الستيثوسكوب تكمشها اول شيء المريض تاخذ منه هيستوري، بعدين تبدي تسوي الاكزامينيشن بتكون من 4 خطوات تاريخيه اللي هي inspection palpation percussion auscultation. انا نركز احنا على الاسكلتيشن تحديدا، عندنا ستيثوسكوب. بالله تسمع نوعين من الاصوات هي موجوده، اللي هي مثلا الالفيولار اللي هو فيزيكولار بريثنج، فيزيكولار برونكيال فيزيكولار انسبيراتوري اطول، البرونكيال اكسبيراتوري اطول، البرونكو فيزيكولار يكون متعادلات، الفيزيكولار سوفت لو بيتش، البرونكيال هاي بيتش هارش، اللي هذاك مودريت بيتش ميديوم انتنسيتي، زين، او ميديوم، زين. بالنسبه للادفنتيشس ساوند الاصوات اللي تضاف اللي هي مثلا عندك شنو عازل لك الويز عن الرونكاي، عازلهن يمكم، وسترايدر والريلز عازلها، زين. كل وحده وين تصير الويز والرونكاي لازم عندك اوبستراكشن، زين جايز. اتمنى واضحه شباب، يعني اذا عندكم في شيء تردون تحديدا استزيد بيه بلغوني بالموضوع حتى انا راسا اجاوبكم.